عارف التايم مانجمنت؟ انسى كل حاجه تعرفها عنها. تيم فيرس في كتابه The 4 Hour Work Week بيقول انك مش المفروض ترتب وقتك بحيث انك تملى كل دقيقه، واننا بنخلط بين حاجتين: الافكتفنس ان انت بتعمل الحاجات المهمه اللي بتقربك من اهدافك، والافشنسي اللي هو عباره عن ان انت بتعمل تاسكات معينه بغض النظر هي مهمه ولا لا. يعني مثلا لو حد سيلز وظيفته ان هو بيلف على الصيدليات وبيعمل ده بشكل كويس جدا وما بيضيعش وقت، ده كده efficient بس مش effective. ليه؟ لانه ممكن يبيع اكتر لو بيتواصل معاهم على التليفون، وهيقدر يقلل وقت وتكلفه التنقل من صيدليه للتانيه، ويقدر يتواصل مع عدد كبير في وقت قليل. في نفس الوقت في شغلك انت ممكن ترد على 100 ايميل معظمهم مش مهم، تقف تتكلم مع زمايلك بالساعه، تطلع تجيب ورق من الدور التاني ممكن تحتاجه بعدين، ومفيش مانع تفتح سوشيال ميديا وانت في الشغل. انما انك تلاقي وقت ترتب فيه اولوياتك صعبه. قلت لكم في الجزء اللي فات focus on being productive instead of busy. يعني ايه؟ يعني لما تكون مشغول بحاجات كتير ده مش معناه ان انت انتاجيتك عاليه، وعشان تزود انتاجيتك لازم تعرف كذا حاجه. اولهم قانون باريتو، وده بيقولك ان 80% من النتائج بيحققها 20% من المجهود والوقت. يعني 80% من التارجت بتاعك تقدر تحققه عن طريق التركيز على ال 20% التاسكات الاهم، بحيث انك ترتب تاسكاتك من حيث الاهميه والتاثير، وتعرف ايه اللي بيأثر بشكل كبير وتعمله، وايه اللي بياخد 80% من الوقت وبيحقق 20% من النتائج وتتخلص منه. مش فاهم حاجه؟ مثال، يعني تخيل حضرتك عايز تقلل السكر، فقلت القهوه هتشربها ساده والشاي مش هتشربه، وهتركز على انواع فاكهه سكرها قليل. جميل، بس انت برضو معدل السكر متغيرش. ليه؟ عشان حضرتك كل اسبوع بتحلي بالمتهشتكه. ايوه انت قللت حاجات كتير بس تاثيرها صغير قصاد حاجه قليله بس تاثيرها كبير. على شغلك بقى ممكن يكون ال 20% دول عملاء معينين فتركز عليهم، تقلل من الاجتماعات اللي ملهاش لازمه، تفوض بعض التاسكات اللي مش مهمه او ما تعملهاش لو مفيش ضرر انك تستغنى عنها. عمر كان عندك مشروع الديدلاين بتاعه شهر بس هو هياخد يوم، فانت سبت نفسك لاخر الشهر وعملته في اخر يوم؟ او لو انت لسه بتدرس فانت غالبا بتعمل كده، بتزنق نفسك قبل الامتحانات. انا مش ساحر، لا تخرج قبل ان تقول سبحان الله. ده بقى اسمه باركنسون لو، ان الشغل بيتمدد حسب الوقت المتاح ليك. يعني لو في حاجه انت سايب لها اسبوع انت برضو ممكن تخلصها لو الديدلاين بتاعك يوم. ناخد الكلام ده بقى نطبقه على الشغل ابو 8 ساعات في اليوم. تيم في الكتاب بيقول ان انت غالبا في شغلك مش بتشتغل ال 8 ساعات دول كامله باتقان، وانت ممكن تخلص شغل اليوم كله في 4 ساعات لو ركزت على الحاجات المهمه اللي انت تعملها وحددت ديدلاينز ضيقه تخلص فيها. بس ده ما بيحصلش. احنا عندنا 8 ساعات، 15 ساعه احنا هنملاهم. هتلاقي حاجه هتضيع فيها وقت، او حتى برضو لو انت خلصت شغلك بدري هتلاقي مديرك جاي يقول لك برافو عليك خد شغل اكتر عشان تملى الوقت، ما انت بتاخد فلوس فمش هتقعد فاضي. حاجه كمان هتساعدك في ترتيب وقتك وهي انك تقلل التبديل ما بين التاسكات، بمعنى ان انت بتفتح تشوف الايميلات او واتساب 20 مره في اليوم، لا جمعهم خليهم مره واحده في اليوم او ساعه معينه بحيث ان انت توفر على نفسك وقت كتير. اخر حاجه وهي اللو انفورميشن دايت. دلوقتي في كم معلومات ضخم في كل حته وعن كل حاجه، وكل ده بيستهلك من مجهودك الذهني. تيم بيقولك الافضل انك تركز على المعلومات المهمه اللي في دايره تاثيرك اللي ليها علاقه باهدافك. مثال بسيط، لو انت رايح مطعم فانت مش هتقعد تسرش على كل مطعم انت سمعت عنه، ممكن تتصل بحد من صحابك يرشح لك واحد. وفي السوشيال ميديا مش لازم تفتح تشوف مين اتجوز ومين اتطلق، ولو في معلومه بتحصل مهمه بجد هتوصل لك. ركز على المعلومات اللي في دايره تاثيرك المهمه لاهدافك، واللي منها طبعا قضيه اخواتنا وقضيتنا برضه. وافتكر ان ما قل وكفى خير مما كثر والهى. دلوقتي انت عرفت المفروض تركز على ايه وايه اللي تتجنبه، كده انت مستعد للخطوه اللي جايه. هتوفر عليك وقت ومجهود وهتعمل توازن ما بين حياتك العمليه والشخصيه، وهي انك تروح لمديرك تقول له انا عايز اشتغل من البيت. لو عايز تعرف ازاي تقنعه استنى الجزء الثاني وادعس لايك، او جهز بودي جارد معاك برضو عادي، يعني ممكن تحتاجه لو ضرب.